إذا في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا لو سيركل درس ديال برودوي سكالير غادي نشوفوا بارتي ديال لو سيركل. الوغ لو سيركل شنو خاصنا نكونوا عارفين؟ دونك نبداو اول حاجه شنو هي سيركل. دونك سيركل دو سونتر اوميغا هي ان انسومبل دي بوين، هي مجموعه من النقط. مثلا خدينا لو سونتر اوميغا هو هذا، اذا هي هاد لونسومبل دي بوين هادو. هاد لي بوين هادو تيتسماو لو سيركل. دونك لو سونتر هو اوميغا، وهنا كيكون عندنا واحد لو غيون. الوغ هادي كنوطيوها بحال هكا، كنديرو سي دو سونتر اوميغا، وهنا كنديرو لو غيون. دونك هاد لو سيركل هذا شنو خاصنا نكونو عارفين؟ نشوفو ليكواسيون ديال لو سيركل. كيفاش كنلقاو ليكواسيون ديال لو سيركل؟ بيان سور هنا كيف ما قلنا في الاول ديال الدرس، هنا لو روبير اللي كنخدمو فيه اي ان روبير اورتونومي. دونك اي ان روبير اورتونورمي، وشرحنا شنو كيعني روبير اورتونومي. ما كانش روبير اورتونومي هادشي اللي كندير ما كيبقاش صحيح. الوغ شنو هي هاد ليكواسيون ديال لو سيركل؟ الا خدينا الا خدينا ان واحد لو بوين دو كوردوني اكس ايغريك ابارتونون لهاد لو سيركل، هذا شنو كيعني؟ الا خدينا ان بوين هنا وخدينا لي كوردوني هما اكس ايغريك، الوغ شنو غادي يكون عندنا؟ غادي يكون عندنا لا ديستونس يكون عندنا اوميغا ام. لا ديستونس اوميغا ام غتكون تساوي لو غيون، يعني هاد المسافه هادي اوميغا ام غتكون كتساوي هي لو غيون. وهنا غادي نطبقوا فقط العلاقه ديال لا ديستونس اللي كنعرفوها في كاتريام. دونك لا ديستونس هي غاسين كنبداو اكس ام موان اكس اوميغا او كاري، هي هادي العلاقه ديال لا ديستونس، بلس ايغريك ام موان ايغريك اوميغا او كاري ايغال ار او ايغال ار. الا بغيت نحيد هاد لا غاسين نرفع او كاري، دونك نعوض اكس ام هنا خديتها هي اكس، الوغ عندنا اكس موان اكس اوميغا او كاري plus y moins y oméga au carré égale r au carré. Donc l'équation est une équation cartésienne de le cercle. Alors, est une équation cartésienne de C, le cercle C. Donc هنا ناخذ exemple. مثلا هذا الاكزامبل هذا ناخذ اكزامبل. الوغ الا خدينا هذا الاكزامبل الاول، الا خدينا هاد لونسون هاد في لو كان الاول خدينا مثلا اوميغا لي كوردوني هما 2 موان 3، وخدينا ار هي 2. ليكواسيون لا كيسيون هي ديتيرميني ليكواسيون ديال لو سيركل. انا نكتبها هنا ديتيرميني ليكواسيون كارتيزيان dans les cas suivants. Alors déterminer l'équation cartésienne fait le donc fait le premier cas on a oméga est 2 moins 3, on a r est 2, alors on dit dx x moins x oméga au carré plus عاوتاني y باش تنساو هادو تفكروا العلاقه ديال لا ديستونس. دونك العلاقه راه جايه من لا ديستونس كما تشوفوا هنا، moins y oméga le tout au carré égale r au carré. On a un équivalente x moins, on a un x oméga on a 2 au carré plus y moins 3, donc à tous les plus 3 tout au carré égale r au carré, r y est 2 donc 2 au carré équivalente x moins 2. هنا نشروها ولا ما نشروهاش ماشي مشكل égale à 4. Donc est une équation cartésienne. Il y a l'équation cartésienne de le cercle. Deuxième cas, si on prend le point d'abord maintenant خدينا deuxième cas خدينا le cercle de diamètre ديال القطر خدينا défini بواحد diamètre. alors إلا خدينا le cercle de diamètre AB A et B. Donc la question détermine l'équation DS sur L, détermine l'équation de le cercle définie par un diamètre AB. Donc on a déterminé l'équation de cercle C définie
par un diamètre AB. Diamètre ou le segment AB. Par exemple, خدينا A. Donc là, par exemple, خدينا A, il y a 1, moins 3. وخدينا B, il y a 5, 5, 1. Donc شنو غادي يكون إلا لاحظتوا هنا مزيان. حنا عارفين لو كواسون ديال لو سيركل خاص يكون عندنا لو سونتر ديال لو سيركل وخاص يكون عندنا لو غايون. Alors هنا لو سونتر شنو غادي يكون لو سونتر إلا كان عندنا هاد لو سيركل ديفيني بار ان diamètre AB. Alors راه واضح اوميغا غيكون هو لو ميليو دو AB. هادي الاولى. وبالنسبه لو غايون غيكون هو هاد المسافه AB على 2. دونك ولا كاينه طريقه اخرى كنخدموا طريقه اخرى كناخذوا ان بوين ام هنا. دونك كيكون هادو تريونغل ريكتانغل يعني برودوي سكالير الا خديتي ام هنا يعني برودوي سكالير ديال هاد التريونغل قلنا كيكون ريكتانغل يعني برودوي سكالير ديال ا ام على بي ام كيساوي 0 كنلقاو ليكواسيون ديال لو ساكل. ولكن هنا ممكن نخدموا بهاد الطريقه هادي. اون ا لو سونتر de C et oméga, le milieu ou le milieu d'ILH, le milieu de AB. C'est-à-dire, on a عارفين العلاقة ديال le milieu. العلاقة ديال le milieu شنو هي؟ Donc oméga كنجمعوا لي coordonnées xb plus xa ولا xa plus xb على 2 ou ya plus yb على 2. Donc هي هذه العلاقة ديال le milieu. C'est-à-dire oméga, je n'aurais dit qu'on a les coordonnées xa moins 1 plus xb il y a 5 elle est 2 ou ya il y a moins 3 plus yb il y a 1 elle est 2 يعني oméga شحال oméga هنا غيكون عندنا 3 وهنا غيكون عندنا moins 1 donc le centre هو هذا. بالنسبة لو rayon on a le rayon de C شنو يكون le rayon ديال C et le rayon de C est R avec R شنو هو R كيساوي هو la distance AB على 2. لاحظوا هنا لو rayon الشعاع ديال هاد الدائرة هادي هو المسافة AB كاملة مقسم على 2. دونك لو A هو وهادي شنو هي X دونك العلاقة ديال la distance هي XB moins XA le tout au carré plus YB moins YA le tout au carré على 2 اللي تتساوي هنا نعوض x b x a وشي دونك يعطينا هنا موان ولا 5 موان 1 au carré plus هنا y b دونك هي 1 موان y a هي موان 3 au carré على 2 اللي غتعطينا في التوتال هنا 16 وهنا حتى هي 16 دونك عطينا 4 racines de 2 donc 2 racines de 2 عطينا 2 racines de 2 donc le rayon هو 2 racines d'où شنو غتكون l'équation ديال C ديال لو سيركل l'équation ديال لو سيركل غنديرو x moins x oméga x oméga هو 3 au carré plus y moins y oméga oméga هو moins 1 moins 1 نديرو au carré égale r au carré 2 racines de 2 au carré. Donc شنو غيعطينا هادشي كيفو سي دونك غادي نلقى x moins 3 le tout au carré بلا ما نشر هادشي y plus 1 le tout au carré égale le rayon au carré le rayon هو 4 fois 2 donc 8 est une équation cartésienne ديال لو سيركل. هنا كارتيزيان واخا نشروها ولا نخليوها هكا ماشي مشكل دو سي. Alors هادي est une équation cartésienne ديال لو سيركل. Maintenant passe واحد l'ensemble des points ولا واحد الملاحظة بعدا مهمة لا طونجونت. شنو هي لا طونجونت او سيركل؟ إلا خدينا هو هذا لو سيركل دو سونتر A إلا قلنا طونجونت هو واحد المستقيم كيقطع لو سيركل في نقطة واحدة. هذا الضغوط هادي كيتسمى طونجونت. هذا الضغوط دلتا تتسمى طونجونت او سيركل في لو بوين A يعني كتباس par un seul point ou la coupe le cercle C en un seul point اللي هو A. مزيان إذا ندوزو دابا لواحد حاجة أخرى اللي هي l'ensemble des points.
l'ensemble des points في هذه الحالات x au carré plus a ou plus y au carré plus ax plus by plus c égale 0. إذا كان هذا l'ensemble des points بحال هادي دونك كاين بزاف ديال الطرق باش نخدموها. كاين الطريقه اللي كتعتمد على الحفاظه، كاين الطريقه اللي كتعتمد على الخدمه، كل طريقه بوحدها. الوغ هنا ممكن نديرو الطريقه هذه مثلا الاولى، كنحسبوا هاد العدد هذا كنحسبوا a au carré plus b au carré moins 4c بحال تقريبا b au carré moins 4ac، ولكن هنا a au carré plus b au carré moins 4c. دونك فيه 3 كا. إلا لقينا هاد العدد هذا بوزيتيف، إلا كان هاد العدد هذا نسميوه مثلا واخا بلا ما نسميوه، الوغ إلا لقيناه بوزيتيف، إلا لقينا هاد a au carré plus b au carré moins 4c بوزيتيف، غتكون عندنا لونسومبل دي بوين هي هادي، غتكون لونسومبل دي بوين غتكون هي إلا سميت هادي مثلا نسميوها S. الوغ S هنا غتكون est un cercle، غتكون cercle est un cercle. Donc l'ensemble des points هادي غتكون est un cercle de centre oméga اللي هي كناخدو هاد لي كوردونيات A كنديرو لو موان نقسموه على 2، وناخدو هاد لي كوردوني مع B ونديرو لو موان نقسموه على 2. et de rayon كنشدو هادشي هذا et de rayon R كنشدو هادشي هذا ونديرو لا راسين ونقسموه على 2. إلا كان إيكال 0، إلا كان a au carré b au carré، إلا حسبنا هاد العدد هذا ولقينا 0 كيكون est un point. الوغ هاد لونسومبل دي بوين اللي كنتكلمو عليها est un point اللي هي هادي اوميغا اللي هي هاد لو بوين هذا موان a كنشدو هاد لي كوردوني هادو موان 1 نقسمو على 2 موان b نقسموها على 2. وإلا كان هادشي نيجاتيف alors l'ensemble des points il y a le vide. donc كاين ثلاثه د الحالات l'ensemble des points هنا هي le vide. donc S هنا S est un point، هنا S دونك لاحظوا معايا هنا مزيان، قلنا الى هاد لونسومبل دي بوين هادو بعدا نفهموا هاد لونسومبل دي بوين هادي واش ممكن تكون دغواط. لا جامي، عمرها ما تكون دغواط، لان لا دغواط ليكواسيون ديال دغواط كتكون كتكتب شكل a x plus b y plus c = 0 فقط، ما كيكونش هاد x au carré و y au carré. دونك هادي ليكواسيون هادي عامه فيها 3 كا، يا اما كتكون ساكل، يا اما كيكون بوين، يا اما كيكون لونسومبل فيد. كاين بزاف طرق باش كنخدموا هاد لونسومبل دي بوين هادي، ولكن من بين الطرق هادو اللي هي حتى هي سهله، اللي هي نحسبوا هاد العدد a au carré plus b au carré moins 4c. شنو هو هاد a au carré b au carré c؟ هما هاد لي كويفيسيون هادو a و b و c اللي كاين هنا. دونك الا لقينا بوزيتيف ستريك كيكون ساكل، الا كان كيساوي 0 كيكون بوين، الا كان نيجاتيف كيكون لونسومبل فيد. دونك هنا ناخدو اكزومبل. الوغ الا عطينا هاد ليكزومبل هادي، الا عطينا باغ اكزومبل ديتيرميني، انا نطرح السؤال déterminer l'ensemble des points M X Y tel que. هذا هو السؤال هكا تيكون لونسومبل دي بوين زعما شنو هما النقاط اللي كوردوني ديالهم هما X Y اللي كيحققوا هاد المعادله هادي، اللي كيحققوا X au carré مثلا بلس Y au carré moins 3X plus 5Y moins 1 égale 0. شنو غنديرو؟ غنكتبو اون نحسبو هاد العدد هذا اون a au carré plus b au carré moins 4c تتساوي شحال a هو الكويفيسيون ديال x. الوغ هنا الكويفيسيون ديال x شحال هو؟ دونك a هو الكويفيسيون ديال x، دونك هو moins 3 au carré plus 5 au carré moins 4c 4 في moins 1 c هي moins 1. نحسبو هاد العدد هذا 9 25 هنا بلس 4. الوغ هذا باين هو 38. دونك هاد لونسومبل هذا كيفاش داير بوزيتيف، غنقول دونك لونسومبل دي بوين شنو غتكون؟ حسبنا هاد العدد هذا لقينا في الاخر بوزيتيف، الوغ غتكون الا كان بوزيتيف كتكون هاد لونسومبل دي بوين هادي، الا كان هاد العدد هذا بوزيتيف كتكون هاد لونسومبل دي بوين كتكون ايت ان ساكل. لاحظوا شنو كتبت هنا
S est un cercle. Donc l'ensemble des points M de coordonnées, l'ensemble des points M de coordonnées X, Y est un, donc un cercle, est un cercle donc là est un cercle. Alors est un cercle de centre. شنو هو le centre de centre oméga كنشد هاد لي coordonnées هادو نفسهم كندير ليهم moins 3 ونقسم على 2 عاوتاني كنشد هادي ندير ليهم moins 5 ونقسم على 2 et de rayon R égale R كنشد هاد العدد هذا كندير ليه لا غاسين وكنقسمو على 2 دونك هنا واخا ممكن نخليوها بهاكا c'est-à-dire هنا اوميغا شنو غيكون اوميغا اوميغا غادي يكون هو 3 sur 2 moins 5 sur 2 هادو هما لي كوردوني ديال لو سونتر ديال لو سيركل et R غيكون هو راسين ديال 38 sur 2 دونك هادي l'ensemble des points dans ce cas est un cercle. باقي واحد المسألة غادي نديرها دابا اللي انا مكنتش درتها قبل. إلا كانت عندنا اون دغوات بحال هكا وعندنا واحد لو بوين هنا هاد البارتي هادي دابا هي سالينا دابا لونسومبل دي بوين دابا نشوفو واحد بارتي وحده اخرى. الوغ الا كانت عندنا اون دغوات وعندنا واحد لو بوين هنا ا شنو هي لا ديستونس كنرمزو ليها بحال هكا ديستونس ديال لو بوين ا على دغوات دلتا. دلتا مثلا ليكواسيون ديالو هي هادي دلتا ليكواسيون ديالو هي ا اكس بلس بي ايكغيك بلس سي ايكال 0 هي هادي ليكواسيون كارتيزيان ديال دلتا خصو يكون عندنا ليكواسيون كارتيزيان. دونك شنو كنديرو في هاد لو كا هذا الا بغينا لا ديستونس ديال لو بوين ا بارابور اولا على دغوات دلتا يعني المسافه اللي كاينه ما بين نقطه ا وهذا المستقيم هذا شحال كاين مسافه كاين اون انفينيتي ديال لي ديستونس كاين هنا ديستونس تقدر تكون هنا تقدر تكون ديستونس هادي تقدر تكون ديستونس هادي ولكن اصغر ديستونس هي اللي كنرمزو ليها هي الديستونس هادي اصغر ديستونس يعني كنديرو بروجيكسيون اورتوغونال الوغ هي ا اش اصغر ديستونس هي هذا ديستونس هادي هو اللي كنهضروا عليها. دونك كنقولوا ديستونس ديال ا بارابور دغوات نقطه مسافه نقطه عن مستقيم مسافه نقطه عن مستقيم ديستونس دان بوين بارابور اولا ا اون دغوات. دونك شنو كنديرو كنشدو هاد ليكواسيون ديال لا دغوات وكناخدو ا اكس بلس بي ايكغيك بلس سي وكنعوضو هاد اكس و ايكغيك بلي كوردوني ديال ا كنديرو اكس ا وهنا ايكغيك ا هنا غاسين هنا كنديرو هاد لا نورم ديال لو فيكتور نورمال لو فيكتور نورمال هو ا بي دونك لا نورم ديالها هي ا او كاري بلس بي او كاري. اذا هاد لا ديستونس هادي كنحسبوها هي لا ديستونس اللي كاينه ما بين هاد النقطه ا والمستقيم دلتا هي ا اش. بحال مثلا الا كانت عندنا اون ايكواسيون دايره بحال هكا 2 اكس موان 3 ايكغيك بلس 5 هادي هي لا دغوات دلتا ونعطيك ان بوين بارابور باغ اكزومبل بي ولا سي ولا ا واخا مثلا سي هي هادي موان 3 قلت لك كالكولي هاد لا ديستونس هادي ديستونس ديال لو بوين سي بارابور لا دغوات دلتا. الوغ شنو غتكون هاد لا ديستونس هادي هي هاد لا ديستونس اللي هي اللي كناخد ليكواسيون ديال كارتيزيان كيما هي اش كندير 2 اكس موان 3 ايكغيك. لا ديمونستراسيون ما درتهاش هنا باش ما نطولش ولكن غنشوفوها في شي فيديو ان شاء الله مره اخرى. كناخد هاد ليكواسيون كارتيزيان ما كنديرش ايكال 0 هادي ليكواسيون كارتيزيان ما نكتبش ايكال 0 لان بوين سي الا عوضنا بلي كوردوني ديال سي ماشي بالضروره يكون كيساوي 0. المهم كنديرو لا فالور ابسولو هنا و كنقسمو على لا نورم ديال لو فيكتور نورمال اللي هي 2 او كاري بلس موان 3 او كاري. دونك نعوضو بلي كوردوني ديال سي هي 2 فوا موان 1 موان 3 فوا 3 بلس 5 على غاسين هادي 4 وهادي دونك هي غاسين دو 13. هنا غتعطيني موان 2 موان 9 هي موان 11 بلس 5 هي 6 دونك هي الفالور ابسولو ديال موان 6 اللي هي 6 على غاسين دو 13 اولا اللي هي 6 sur 13 على هنا غاسين دو 13. دونك هي هادي لا ديستونس هي هادي لا ديستونس دان بوين بارابور ا اون دغوات مثلا دغوات دايره بحال هكا والسي كاينه هنا هي هادي لا ديستونس اللي كنا كنتكلموا عليها. بالنسبه مازال اخر حاجه هي لا بوزيسيون ريلاتيف. لا بوزيسيون ريلاتيف الا خدينا ان ساكل بحال هكا وخدينا اون دغوات كاين ثلاثه ديال الامكانيات. هذا دغوات يا اما غتكون ما كتقطعش يا اما غتكون كتقطع في دو بوين هنا وهنا يا اما تكون قطع في ان سول بوين هذه كتسمى طونجونت. اذا كاين ثلاثه ديال لي بوزيسيون
إلا خدينا الدلتا مع واحد لو ساكل سي، كاين ثلاثة الإمكانيات. يا إما غيكون لانترسيكسيون هاد لانترسيكسيون دلتا انتر سي غيكونو ما كيتقاطعوش، يعني لانترسيكسيون هو لو فيد. يا إما غادي يكونو لانترسيكسيون ديالهم هو ان بوان، ندير مثلا هو ان بوان، هو مثلا ا، واحد لو بوان هنا ا. يا اما غيكون لانترسيكسيون ديالهم دو بوان دلتا، دونك ندير ديك التروازيام كنديرو هنا. الوغ دلتا انتر سي كون كيتقاطعو في دو بوان، لانترسيكسيون ديالهم كيساوي دو بوان، كيساوي باغ اكزومبل هنا بي و سي. الوغ كيساوي دو بوان بي و سي، كنديرو لي كوردوني ديالهم بطبيعة الحال. دونك هادي لا بوزيسيون غولاتيف. هنا كيفاش نديرو نعرفو واش كيتقاطعو ولا ما كيتقاطعوش ولا طونجونط؟ لاحظوا هاد الشي كامل غادي نديرو هاد هنا. الا خدينا هذا هو اوميغا، اذا كنحسبوا هاد لا ديستونس اللي كاينه ما بين اوميغا وما بين هاد الغوا دلتا. لاحظوا في هاد الحاله هادي هاد لا ديستونس هادي كنقارنوها مع لو غايون. هاد لا ديستونس هادي كيفاش دايره؟ صغر من لو غايون. شوف لاحظوا، اذا الا كانت هاد ديستونس كنقارنوا هاد لا ديستونس هادي، الا كانت هنا هاد لا ديستونس، هنا نشوفوا هاد الحاله هادي وهنا هاد الحاله هادي. الوغ الا كانت مثلا دابا لا ديستونس صغر، دونك الا كانت دلتا لا ديستونس، لاحظوا لا ديستونس ديال اوميغا بارابور دلتا الا لقيناها صغر من ار كنحسبوها ونشوفوا الا لقيناها صغر من ار غيكونوا بحال مثلا هاد الحاله هادي، هاد لا ديستونس صغر من لو غايون، اذا غيكونوا كيتقاطعوا في دو بوان، بوان هنا وبوان هنا، دونك غيكون انترسيكسيون في دو بوان هي هادي. وإلا كانت بحال مثلا هنا هاد لا ديستونس هادي ما بين اوميغا وما بين هاد الغواط هي هادي، الوغ كتساوي لو غايون. إلا كانت الديستونس بين بارابور لو بوان اوميغا و لا دغوات دلتا تساوي لو غايون، كيكونوا طونجونط اولا كيكونوا كيتقاطعوا في ان سول بوان. وإلا كان في هاد الحاله هادي، إلا شفنا هاد لا ديستونس هادي ما بين اوميغا وما بين هاد لا دغوات، لاحظوا دلتا في الحاله هادي، دونك لا ديستونس كبر من لو غايون، ديستونس كبر من لو غايون. إلا كانت هاد لا ديستونس كبر من لو غايون، الوغ إلا كانت ديستونس ديال اوميغا بارابور دلتا كبر من لو غايون، سوبيريور ساك لو غايون، كيكون الانترسيكسيون ديالهم هو لو فيد، ما كيكونوش كيتقاطعوا. اذا هذه لا بوزيسيون غولاتيف. دونك ميرسي دو فوتر اتونسيون، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.